اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ورب الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ وربك الأكرم علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا إله إلا الله لا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم.